في زمن بعيد، في قرية صغيرة تحيط بها الغابات والجبال، عاش فتى يتيم يدعى ريان. كان ريان طيب القلب، يعمل في الحقول ويخدم كبار السن ويساعد الجميع رغم فقره ووحدته. كان يحلم بأن يكون غنياً قوياً محبوباً، لكنه كان واقعياً ولم يشك يوماً من حاله. ذات مساء، بينما كان يجمع الحطب من الغابة، سمع همساً قادماً من بين الأشجار القديمة. اقترب بحذر، فرأى شجرة ضخمة تتوهج بضوء خافت تتوسط الغابة وكأنها نبتت من حلم قديم. اقترب منها وإذا بصوت عميق يهمس له: أنا شجرة الأمنيات، أمنحك 3 أمنيات، لكن احذر، فكل أمنية لها أثر لا يمحى. كردد ريان، لكنه أمام سحر اللحظة قال: أتمنى أن أصبح غنياً. في لحظة ظهر قصر عظيم حيث كان كوخه، وامتلأ مخزنه بالذهب والمجوهرات. أصبح الناس يزورونه ويثنون عليه، لكنه لاحظ شيئاً غريباً: لم يعد أحد يبتسم له بصدق. الكل يطلب منه مالاً أو يتملق للحصول على هدية. حتى الأطفال الذين كان يلعب معهم صاروا يهابونه. شعر بالوحدة. في اليوم التالي عاد إلى الشجرة وقال: أتمنى أن أكون أقوى رجل في المملكة. تحققت الأمنية، فصار جسده كالصخر لا يهزم. خافه الجميع، حتى حيوانات الغابة تهرب منه، والناس ينحنون دون أن يجرؤوا على النظر في عينيه. لم يعد يعامل كإنسان، بل كوحش في قفص من الذهب. جلس ريان قرب الشجرة مهموماً، وقال بصوت مكسور: ظننت أن المال والقوة سيجعلاني سعيداً، لكني أكثر حزناً من ذي قبل. فقالت له الشجرة بصوت حنون: ما زالت لك أمنية، فكر جيداً. أغمض عينيه وتذكر أيامه البسيطة، حين كان فقيراً لكنه محبوباً، حين كان يعانق الأطفال ويساعد العجائز ويضحك من قلبه. فقال: أتمنى أن أعود كما كنت، فقيراً ضعيفاً لكن سعيداً. انبعث نور دافئ من جذع الشجرة، ثم ساد السكون. استيقظ ريان ليجد نفسه في كوخه الصغير، لا ذهب ولا قصر ولا عضلات خارقة، لكنه خرج في الصباح فوجد الأطفال ينتظرونه للعب، والعجوز تطلب مساعدته، والجيران يبتسمون له بصدق. ابتسم ريان وقال: الآن فهمت، السعادة لا تشترى ولا تنتزع بالقوة، بل تزرع في القلوب. ومنذ ذلك اليوم عاش ريان سعيداً قنوعاً محبوباً. وحين كبر صار يعلم الأطفال أن القلب النقي أغلى من كنوز العالم.